ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نشوفو ال PLC من الداخل. اذا فهمت هذا الفيديو راح يولي ال PLC المفهوم تاعو راه عندك. اذا شفت الفيديو الاول وال deuxième راح تقدر تكون فهمت 80% من ال PLC. واش هو؟ باش نفهمو ال PLC كيفاش يخدم لازم نتخيلو un agent كيما هنايا راكم تشوفو un agent في الباب تاع usine، كل مرة يشوف شكون دخل شكون خرج وين راه رايح. اللي دخل لازم يشوف واش يدير باش يوصلو وين راه حاب يروح. كيف كيف la même chose تاع l'automate، ال PLC راح يخدم un système، une méthode، دوك نشوفوها كيفاش راهي دايرة. هذه هي le cycle تاع ال PLC، ولا هذا هو le fonctionnement تاع ال PLC. الحاجة الأولى راح يبدا يقرا ويشوف les entrées تاعو، par exemple bouton poussoir، fin de course et tout، يقراهم ومن بعد يشوفهم واش راح يديرو. وين راح يشوفهم واش راح يديرو؟ في ال deuxième étape اللي هي راح تكون exécution de programme ولا traiter les informations. هنايا راهو رايح ي exécuter ال programme تاعك وي traiter les informations. Troisième étape تانيك la communication diagnostique، هذا autre chose mais لازم نهضرو عليه parce que رانا نهضرو في le PLC en général. عندك la communication راح تكون مع la HMI، مع SCADA، راح تكون مع des autres PLC، راح تكون مع autre chose، par exemple كاين des choses، كاين des capteurs، كاين des transmetteurs، كاين communication وحدة اخرى راح تكون à distance. La quatrième chose اللي هي le cycle final، l'exécution de sortie، اللي هي اللي ينفذ الامر، par exemple est-ce que يدير démarrage ديال moteur، allumage une lampe ولا électrovanne et tout. اذا كاين alarme راح يدير لك buzzer. هذا هو le cycle de fonctionnement d'un PLC. دوكا نشوفو un exemple réel في TIA Portal، وهادي le cycle يقعد غير يتعاود ب un temps راح يكون millisecondes داخل PLC. Chaque PLC عنده temps de fonctionnement تاعو. دوك نروحو نشوفو un exemple صغير هنايا. ندخلو ال projet تاعنا، نكريو un automate قدامكم باش تشوفو كلش. نطيرو 12 14 CCTC parce que c'est pas vraiment géré. هنايا في هاد ال formation راح نستعملو beaucoup plus TIA Portal، donc ماذا بيا كامل تيليشارجوه وكامل تستالوه في ال PC تاعكم باش تقدرو ديرو و les exemples وتقدرو تخدمو معنا وتفهمو bien. Par exemple هنايا اجوتينا un automate كما راكم تشوفو. نروحو bloc FB اللي هو نبروغرامو فيه. هنايا نعاودو نرجعو device ولا device configuration. هنايا راه propriétés، هنا راهو logiciel en anglais parce que انا نخدم en anglais، mais معليش نشرح بالدارجة ونشرح بالفرنسي، المهم l'information راح تكون تلحق ان شاء الله. كي تكون مكتوبة en anglais ونزيد نهدر les mots techniques en français تسمى اي واحد راح يفهم. Par exemple هنايا حنا نهضرو على le cycle، تروح le cycle هنايا هاي 150 millisecondes في ال cycle. يعني هنايا وشنو هو؟ Par exemple كي تدخل ال OB، هنايا ال OB هو اللي راح يصرا فيه كلش في ال programme، راح يشوف programme كامل في 150 millisecondes. نديرو un exemple خفيف باش نفهمو. نروحو لل device تاعنا، نكريو entrée ونكريو une sortie. نروحو هنايا digital input، نروحو هنايا par exemple هنايا في نكتبو BP اللي هو bouton poussoir. باش تنظم خدمتك هنايا تكتب نتايا حاجة صغيرة mais باش يفهم واحد اخر اللي راح يكون موراك تكتب. Toujours انا نكتب هكدا. Alors من موراها واش نروح نديرو؟ Une sortie, par exemple نديرو l'env. Toujours دير les commentaires تاعك بصح اللي يجي موراك يقرا، parce que حنا نديرو exemple صغير، مش راح نكتب des commentaires parce que بعد جا الوقت باش يكون ضيق، باش يكون فيديو صغير. Alors هنايا واش راح نديرو؟ BP. هنايا l'entrée physique دايما راح تكون U وال sortie physique دايما راح تكون Q. كاين في STEP 7 تقدر تلقاوها E وهنايا تلقاوها A. على كل chaque automate واش عنده كيفاش يخدم. STEP 7 راح يكون en allemand، هنايا نرجعوها même هادي كي تلقاوها en parce que output normal. Alors هنايا نروحو نديرو une simulation كيفاش نشوفو un bouton poussoir يخدم par cycle. نديرو une simulation. هنايا à la fin دايما راح نبداو نديرو نشرحو، à la fin نديرو une pratique باش تكون الحاجة الأولى تفهم ال théorie وتروح لل pratique. Après نبداو نشرحو OB وشنو هو l'interface تاع TIA Portal. مازال الوقت، دوكا رانا غير في l'introduction تاعنا، ما حنا نقدرو نديرو des exemples وحنا مانيش فاهمين وشنو هو ال logiciel. المهم انو ال message يلحق برك. Alors هنايا après ما درنا une simulation، دوكا كيما راكم تشوفو والو، mais تبداو تشوفو كي نديرو go online. هنايا مادام هادي راهي en vert معناتها ال circuit هنايا راهو لاحق، mais هنايا en bleu مازال la condition مراهيش active باش la lampe تاعنا تشعل. دوك نروحو شوف هنايا في TIA Portal مهما يكون ال PC تاعك راه رايح يكون عندك ثقيل شوية. Alors كاش ما تحتاجو ولا toujours في ال commentaire كتبو واش راكم حابين، même اللي يكونوا يعرفو هادو les basiques حاجة في ال professionnel ولا avancé، هنايا نجاوبكم على كل حاجة ان شاء الله اللي نقدرو عليها bien sûr، اللي ما نقدروش عليها نريشيرشيو عليها ونقول لكم ماشي problème. هنايا une fois تكتب ال nom تاعك ولا l'adresse كيما تحب يخرج لك. هنايا نديرو une simulation par exemple. هنايا une fois كليكيت معليش، une fois كليكيت هنايا على l'entrée خرجت لي bouton poussoir كيما نشوفو هنايا une simulation. Par exemple نكليكو على l'entrée تاعنا، le cycle 100 millisecondes ماكش راح تشوف. Par exemple هنايا كليكيت وما جاتش، mais كي نكليكي ونبقى حاكم في يدي هاي تبان لك هنايا parce que راني داخل في ال cycle. هنايا مازال ما دخلتش في ال cycle، مباش est-ce que راكم تشوفو فيها في الفيديو ولا لا، mais انت toujours تبع true false وشوف هنايا جات هنا ما جاتش هكذا. هادي le cycle toujours لازم تتبع. Le cycle تاعك باش ال programme تاعك يتيكزيكيتا bien. تحب لا تزيد في la vitesse et tout، هي انا ننصحك تموديفي في ال OP هنايا ولا، mais par exemple كي تزيد add bloc هنايا، تروح toujours لو كان تزيد تقرا هنايا، راح تقرا مليح واش كاين على ال cycle هنايا. هذه programmation avancée، مادام كنت débutant toujours ما تخربش فيها، mais كي تولي تبروغرامي les programmes كبار et tout، parce que صغار ماهوش راح يأثر لك، impossible راح تشوف la différence. Mais كي يكون programme chargé ويكون كبير، تبدا تعرف وعلاش رانا نهضرو في هادي. انا je préfère تعرف هاد، مادامك راك débutant، خير من كي توصل تماك وتبدا تروشيرشي وعلاش programme ماهوش يتيكزيكيتاني مليح. هذه هي، وهذه هي كانت l'information تاع اليوم. ان شاء الله راكم تستفادوا من عندنا، والسلام عليكم. نقول.